So guys، كيفكم؟ رح فوت بالموضوع دغري لانه نعسانة ولازم نام، بس هذا الشيء لازم ينحكى. كلنا قطعت معنا هاي أرضة الشباب اللي عاملة فيها انه هي اللي بتعمل راب وما بعرف شو على حياة العالم، بتاخد حياة العالم طول. فمن فترة بطل في محتوى، بطل في عالم عم تعمل attention على ال social media، ما بقى عندهم شيء يعملوه، فقالوا رح نعمل مثل ما عم يعملوا هوليك العالم، ننتقد الشامي ونطلع ترند. فكرة. فبعد ما بحبشوا هيك لقينا شيء، رح ننزل انه الشام ما بيآمن بقدرات رب العالمين وملحد وكافر. شو هو الشامي لما قال اذا الله يسر تسمعوا شيء حلو، اذا الله ما يسر ما رح تسمعوا شيء حلو؟ الشامي ملحد، what؟ يا حمير، يا بقم، يا قدش، يا جاهلين. الشامي شو قصده اذا الله يسرها؟ اذا الله يسرها وضرب الشغل، هذا الشيء اكيد، ونجح، هذا الشيء اكيد، رح تسمعوا شيء حلو. واذا الله ما يسرها لا سمح الله، برضه فانزاته يلي بتتابعه رح تسمع شيء حلو. تمام؟ هذا قصده، يعني اذا الله يسر واذا الله ما يسر رح تسمعوا شيء حلو، مش انه عم بيامن بقدرات، ما بيامن بقدرات رب العالمين. استغفر الله، انا ما عم تطلع معي. قبل ما تنتقدوا اعرفوا شو عم تحكوا يا بقر. واذا قطعت عليكم فترة ما بقى عندكم محتوى او عالم بطلت تنشر شيء، ما عندكم شيء تعملوه راب، تعالوا خذوا صوتي هاد، انا عم بهدلكم وعم هينكم وعم بفهمكم واعملوا عليه الراب على اساس.